السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ في حلقة النهاردة بإذن الله هنتعلم ازاي نحمل الألعاب على الإكس بوكس 360 بتاعنا. في الحلقة الأولى اتعلمنا ازاي نعمل جيل بريك، الحلقة الثانية اتعلمنا ازاي نعمل الاس اس دي. حلقة النهاردة بإذن الله هنتعلم ازاي نحمل الجيمز وايه أنواع الجيمز والدي ال سيز والكلام ده كله. يلا معايا أقول لك ايه تعملها ازاي. بس قبل ما تيجي معايا ما تنساش لو الفيديو ده عجبك ما تنساش تديني لايك والسبسكرايب على القناة وتشير الفيديو ده مع أصحابك علشان الكلام ده كله بيشجعني. طيب اول حاجه على الكمبيوتر يا شباب محتاجين برنامج اسمه ايزو تو جاد زي هنا كده بالشكل ده. طبعا اللينك هسيبه في الديسكربشن. احدث فيرجن دلوقتي اللي انا بصور بيه فيرجن 1.60 زي ما انت شايف هنا كده. هنخش هنا ونداونلود الزيب فايل ده كده، كليك يمين وداونلود او سيف لينك اس. بعد ما ننزله معانا هيكون بالشكل ده كده زيب فايل. بعد ما نفك الضغط عليه هيبقى بالشكل ده كده زي ما انت شايف كده. هنا بالنسبه للالعاب في نوعين من الالعاب هنا يا شباب. اول الالعاب اللي هي الايزوهات، تاني حاجه اللي هي الاكس بوكس لايف اركيد. فدول النوعين بتوع الاكس بوكس 360 جيمز. بالنسبه للايزوهات انا معايا نيد فور سبيد موست وونتد. لو دخلنا كده هنلاقيها اسطوانه عادي ودود دي في دي. طبعا اول حاجه انا مش هقول لك انت هتنزل الالعاب دي منين ولا ازاي، خلاص عشان خاطر اليوتيوب كده هيزعل مني، ولكن انت تتصرف شوف هتنزلها ازاي، دي بقى بتاعتك انت. بالنسبه للايزوهات زي ما انت شايف كده كلها تبقى مساحه واحده، حوالي 7 جيجا 8 جيجا. لو حاجه اسطوانتين او 3 او 4 اضرب بقى في 3 او اضرب في 4. طبعا المساحه دي ما بتتغيرش حتى لو اللعبه جوه الاسطوانه صغيره. ممكن لما تنزلها هتلاقيها ايزوهايه بس ملف ايزو بس، او ملف ايزو مع ملف دي في دي، الاثنين مش تفرق يعني كده كده واحد. ده بالنسبه للايزوهات. بالنسبه للاكس بوكس لايف اركيد انا منزل واحده اسمها ترايل ايفولوشنز اكس بوكس لايف اركيد. بتنزل لك بالشكل ده. طبعا اللعبه الاساسيه تبقى كده حاجه بالشكل ده. بتخش كده ليها الاي دي بتاعها، بتخش كده هتلاقي كده ارقام وحروف كده غريبه، انت ما تعملهاش رينيم طبعا هي زي ما هي كده. بالنسبه للدي ال سيز طبعا دي مثلا انا منزل لها 3 دي ال سيز معاها يعني. فالدي ال سي نفس الكلام نفس الاي دي بس اختلاف الفولدر جوه مثلا عشان ده تعتبر ادونز او دي ال سي. طيب احنا بالنسبه للايزوهات هي مساحتها كبيره، فاحنا علشان خاطر نوفر مساحه فبنعمل فبنحولها من ايزوهايه نحولها لحاجه اسمها جاد. معناها الكلام ده؟ معناها ان احنا بنفك الايزوهايه لملفات اللعبه بس اللي جوه ونشيل كل البادنج ونشيل كل الحاجات اللي مالهاش لازمه في الايزوهايه، بحيث تبقى بس اللعبه بس صافي وخلاص. دي هتوفر معانا مساحه كبيره جدا. فعلشان كده احنا نزلنا ايزو تو جاد البرنامج اللي انا قلت لك عليه في الاول. نخش هنا كده نفتحه هيبقى بالشكل ده كده زي ما انت شايف. الاوبشنز اللي بتعملها حاجه بسيطه جدا. اول حاجه بتدوس على اد ايزو، تختار هنا كده ايزو ايمج. فاحنا عندنا نختار النيد فور سبيد. نخش هنا كده عندنا هنا نيد فور سبيد هنا كده كليكتين هو اوتوماتيك قراها نيد فور سبيد وخد والاي دي بتاعها تمام مفيش اي مشكله خالص. طيب هنا عندك الاوتبوت. فاحنا هنا عندنا 2 باص الجاد والايزو. الاثنين ممكن يبقى نفس الباص مش مشكله يعني مش تفرق يعني. فانا كده اعمل لهم فولدر في الديسك توب زي ما انت هنا شايف كده الاثنين مع بعض مفيش اي مشكله عشان انا كده كده اصلا مش هعمل ايزوهايه يعني. نيجي هنا كده تحت على الاوبشنز هنا، نيجي هنا على الفورمات. احنا عايزينها جاد باكج بس، ماشي، لا ايزو فايل ولا الاثنين مع بعض. تخش نختار دي كده. وعايزين البادنج ريموف اول، مش عايزين اي هري كتير في الاسطوانه. بالنسبه لللاي اوت هيبقى بالتايتل اي دي او النيم وجواه تايتل اي دي. انا بفضل النيم وجواه تايتل اي دي علشان خاطر اعرف اسم اللعبه بنعلم على الاوتو رينيم مالتي ديسك زي ما هي خالص كده مفيش اي مشكله خالص. ممكن تشغلها ترانسفير بالاف تي بي هنا، ولكن انا ما بفضلش انك تنقل الاف تي بي عن طريق البرنامج ده. الاف تي بي هنستخدمه ولكن عن طريق الفايل زيلا، بحيث لما نخلص كل التحويل كل الايزوهات اللي عندنا جات فايل نعرف ننقلهم كلهم مره واحده. فاحنا السيتنج هتبقى زي ما هي كده زي ما انت شايف اد. كل اللي لك تعمله ان انت بتدوس على كونفرت هنا كده، هو ياخد الايزوهايه ياخد الملفات اللي جوه المفيده اللي هو عايزها ويحطها لك في فولدر جاهز انك على طول تكبره اف تي بي على الهارد ديسك بتاعك. تمام كده يا شباب خلاص خلص بالخضر هنا هي مفيش اي مشكله تمام. نخش هنا على الفولدر اللي هو عامله نشوف بقت عامله ازاي. عندنا هنا الملف اللي باسم اللعبه نفتحه هنا كده والاي دي، وهنا ملف اللعبه نفسها زي ما انت شايف بالشكل ده. لو خدنا بالنا كده من المساحه كليك يمين كده وبروبرتيز هنلاقي 6.6 جيجا. لو رجعنا هنا تاني وشفنا الايزوهايه الاوريجينال مساحتها قد هنبص كده نلاقيها 7.3 يعتبر يعني. فاحنا كده وفرنا 1 جيجا وشويه. طبعا بين لعبه ولعبه بتفرق يعني، ممكن لعبه توفر مساحه كبيره جدا ممكن لعبه توفر حاجه مساحه بسيطه جدا وهكذا، ولكن انت في كل الحالات هتوفر مساحه. طيب لو خدت بالك هتلاقي هنا الايزوهايه بعد ما اتحولت هتخش كده على ملف اللعبه هتلاقي ملف الاي دي وجوه ملف تاني وبعد كده ملفات اللعبه. لو خدت بالك السيستم ده هتلاقيه هو زي اللي في الاكس بوكس لايف اركيد. لو خدنا كده المثال بتاعنا احنا جايبينه الترايلز ايفولوشنز، نفتح كده هنا اللعبه هنلاقي برضو نفس الاي دي. طبعا الاي دي مختلف يعني ولكن نفس السيستم. لو فتحنا هنا هتلاقي في ملف زي كده ونفتح هنا، لو فتحنا هنا ملف زي كده مفيش اي مشكله. نفتح تاني نفس الكلام زي ما انت شايف خلاص. فبمعنى كده معنى كده ان انت لما تيجي تكبر الالعاب هتكبرها زي ما هي كده كده. بالنسبه للاكس بوكس لايف اركيد جيمز انت مش محتاج تعمل لهم اي حاجه، انت مجرد بس كوبي بيست وخلاص. انما الايزوهات فانت لازم تحولهم لجاد فايل
علشان خاطر المساحه وعشان خاطر تبقى الكومباتيبلتي ايه ماشيه معاك بالنسبه ايه في الاورورا يعني. بالنسبه للمالتي ديسكس يا شباب، انا عندي هنا مثال باتل فيلد 3 اسطوانتين، اسطوانه مالتي بلاير واسطوانه سنجل بلاير. فبنعمل ايه؟ سهله جدا، هي نفس الطريقه بالظبط. ناخد الاسطوانتين كده وندرجهم على طول في البرنامج. هنلاقي هنا لو خدنا بالنا هنلاقي فيه ديسك 1 من 2 وديسك 2 فروم 2. التايتل اي دي هو واحد بس، وبتعمل الكونفرت هتنزل لك بالشكل ده باسم اللعبه والاي دي والرقم ده. بدل ما كان في ملف واحد وفولدر، دلوقتي بقى في ملفين وفولدرين لكل ديسك. تنويه برضو مهم يا شباب، لو انت عندك اسطوانات كتير وعايز تحطها كلها مره واحده وتحولها بدل ما تعمل اد واحده واحده، بتعمل ايه؟ نشيل بس احنا الكلام ده، والبرنامج فاضي كده زي ما انت شايف، بتدوس على اد وما تضيفش حاجه. انت بس ظبط المكان وظبط السيتنج. لو عمل لها ريموف اول وعمل لها مثلا ايه اوتو رينيم مالتي ديسك وجوت باكج، تمام، نفس كل الكلام ده هي بالظبط، بس ما تضيفش اي ايزو هاي، وظبط الاوت بوت وخلاص، وتدوس على كانسل. هيقول لك عايز تسيف السيتنج دي، قول له تمام. بعد كده بتضيف على طول كل اللي انت عايزه مره واحده كده، دراج اند دروب، كله بيتضاف بنفس السيتنج. لو خدت بالك هتلاقي ايه مالتي ديسك على علامه صح، والجوت باكج والريموف اول وايه والجوت باس، هتلاقيهم كلهم السيتنج زي ما هي، بدل ما تعمل ايه واحده واحده اد واحده واحده والكلام ده. حاجه برضو كمان يا رجاله برضو اخيره، في بعض الالعاب بتقول لك انا عايز احمل ملفات على الهارد ديسك. يعني مثلا باتل فيلد 3 دي هتقول لك انا عايز احمل ملفات علشان خاطر الاتش دي جرافيكس. لو انت كنت عامل البادنج هنا ريموف اول، فهو هيشيل لك ال1 جيجا او ال1.5 جيجا دي بتاعه الاتش دي، على اساس ان هي بادنج حاجه مش مهمه. كده كده لو مش موجوده انت هتعرف تلعب اللعبه عادي، مفيش اي مشكله خالص. ولكن في الحاله دي لو انت مثلا عارف ان اللعبه هتطلب منك عايز تحمل حاجات على الهارد ديسك او ملفات زياده، فيستحسن بدل ما تعمل البادنج ريموف اول تعملها بارشل. لما تخلي البادنج بارشل معناها ما يشيلش كل حاجه، ولكن في الحاله دي هيسيب لك الملفات اللي هي زي مثلا في حال الباتل فيلد 3 دي اللي هي الاتش دي جرافيكس اللي هي بتستحمل على الهارد. فدي برضو ايه حاجه تاخد بالك منها. بس تاكد دايما ان انت ايه مشغل الاوتو رينيم مالتي ديسك جيمز. ده بالنسبه للمالتي ديسك جيمز يا شباب. علشان ننقل الملفات دي بقى على الاكس بوكس معانا، فبنعمل ايه؟ هننزل برنامج الفايل زي ما انت شايفينها كده. انا كده داخل عندي على الاكس بوكس هنا، تكتب الاي بي بتاعه وبتكتب اليوزر نيم والباسورد عاده بيبقى فاضي وبورت 21. طيب انت تعرف ازاي الاي بي وتعرف ازاي اليوزر نيم والكلام ده كله. طيب تعالى معايا على الاكس بوكس اقول لك تجيبها ازاي. طبعا يا شباب انت هنا كده على الاكس بوكس عندك، فبتعمل ايه؟ بتدوس على زرار الباك على الكنترولر، بتدوس هنا كده هيظهر لك عندك الاي بي ادرس بتاعك. طبعا انت لازم تكون متوصل بالنت او متوصل بالنتورك يعني، ولازم تكون الجهاز ايه في نفس النتورك او متوصل في نفس الراوتر اللي متوصل بيه الكمبيوتر بتاعك. فاحنا هنا عندنا الاي بي زي ما انت شايف هنا كده ايه فوق. طبعا ده نحفظه كويس. نرجع باك، نخش ايه ندوس على الستارت، نخش على السيتنج، نخش على الموديولز هنا، نخش على الاف تي بي سيرفر، نتاكد ان هو معمول له انيبل بورت 21. ده اليوزر نيم والباسورد المفروض ما يبقاش فيه حاجه يعني. فانت لو دخلت كده عشان تغيره نسيبه زي ما هو فاضي وندوس على دن، بس هو كده فاضي. فانت بس مجرد ما تكتب 21 والاكس بوكس اف تي بي ده كيوزر نيم هيخش معاك على طول. هنا يا شباب نجرب ثاني على الكمبيوتر، عندنا الفايل اللي فاتحينه، نكتب الاي بي، نكتب اليوزر نيم، باسورد فاضي، البورت 21، او ممكن تسيبه فاضي كده كده ايه الاف تي بي بورت معروف ان هو 21 يعني، فتدوس على كونكت كده هيكونكت معاك. ده عندنا الاكس بوكس بتاعنا. طبعا احنا هنحمل الالعاب على الهارد ديسك الداخلي بتاع الجهاز. فالهارد ديسك الداخلي بتاع الجهاز بيتسمى اتش دي دي 1 زي ما انت شايف هنا كده دلوقتي. نفتح هنا كده. لو انت الهارد بتاعك لسه جديد زي ما انا دلوقتي الهارد بتاعي دون كان في الفيديو اللي فات عملناه اس اس دي وفرمطناه وظبطناه خالص يعني. لو انت اوريدي عندك الهارد 250 جيجا فهتلاقيه اوريدي ايه فولدر كونتنت ده موجود، او هتلاقي ايه كذا هنا فولدر مفيش اي مشكله خالص يعني. ولكن لو انت كان هارد فاضي خالص فانت مش هتلاقي فولدر الكونتنت ده. فبتعمل ايه؟ بتكريته. بنيجي هنا على الهارد ديسك ونكتب هنا ايه كريت دايركتوري وتكتب ايه كونتنت. جوه الفولدر ده بتعمل فولدر تاني مكون من 16 صفر. فبتيجي كده عند الفولدر ده تيجي هنا كده وتدوس على كريت دايركتوري وتكتب هنا ايه 16 صفر وتدوس على اوكي، هيكريت لك الدايركتوري ده 16 صفر. فدلوقتي عندنا ايه هارد ديسك 1 كونتنت 16 صفر. جوه ال 16 صفر دول يا شباب المكان اللي بتكبر فيه الالعاب وبتكبر فيه الاي دي. بس ازاي؟ هنا احنا عندنا نيد فور سبيد موست وانتد، ما ينفعش تكبر كريت فور سبيد موست وانتد كده بالفولدر زي ما هي، لا غلط. لازم بتخش هنا كده وتاخد الاي دي بس هو اللي بيتكبر. فبتاخد هنا كده وتقوم ايه مكبره زي ما انت هنا شايف تحت ترانسفيرنج وشغال. دي بتفرق على حسب انت موصل بقى واي فاي موصل بالكابل وهكذا. انا عندي ده موصلها بالواي فاي عشان كده عندي بطيئه شويه. بالنسبه للاكس بوكس لايف اركيد جيمز عندنا مثلا لعبه زي ترايل ايفولوشنز كده ومعاها الدي ال سيز في حتتها كده كلها. فنيجي برده هنا على الاي دي يا شباب، اي دي بس، ونقوم ايه كوبي بيست هنا كده ايه على الدايركتوري هنا على طول. عايزين مثلا الدي ال سي، نيجي كده على الدي ال سي نفس الكلام، هو نفس الاي دي على فكره. بتاخد الفولدر زي ما هو برده
وتقوم ايه شده هنا كده، ترجع تاني دي ال سي تانيه فولدر شد، تمام، ارجع دي ال سي ثالثه فولدر شد. فانا هسيبه شويه يا شباب، وبعد ما يخلص هوريك ازاي تضيفهم في الاورورا. بعد يا شباب ما الكوبي يخلص معانا في الاف تي بي، هنلاقي معانا كده الفولدرين نازلين. لو خدت بالك هتلاقي في فولدر زياده كده، ده فولدر الكاش، بتسيبه زي ما هو مالكش دعوه بيه يعني. لازم بنحط الدايركتوري بتاع الهارد ديسك في الاورورا بحيث ان هي تقراه. ازاي؟ بندوس على ستارت، نيجي كده على الكونتنت، نيجي كده على المانج باس، بندوس على اد، تشينج لوكيشن، هارد ديسك 1، كونتنت 16.0 هو المكان ده. فاحنا ايه هندوس على اب دايركتوري وندوس على سيلكت كده. لو خدت بالك كده من الباس هيقول لك الكونتنت وبعد كده 16.0. فاحنا هنا عندنا الدبس نتاكد منه. لو خدنا هنا 1 2 3 1 2 ادي كده ايه 3، فيبقى الدبس عندنا كام 3. نيجي كده على الدبس نخليه 3. السكريبت ده ديت سيبها زي ما هي مش مشكله عادي يعني. وندوس على سيف وندوس على سكان ناو وندوس على باك. كده بيعمل داونلودنج للارت يا شباب. بس كده انت لو خدت بالك هتلاقي تريلز ايفولوشنز وايه ونيد فور سبيد موست وانتد. طبعا عاوز تشغلهم عادي على طول، تشتغل تمام. طبعا احنا ايه مش عاوزين نشغل دلوقتي ايه، مش عاوزين نلعب دلوقتي حاجه، فنرجع بره نشوف دي. كده لعبتين شغالين تمام يا شباب. وبكده يا شباب اتعلمنا ازاي نحمل الالعاب على الاكس بوكس. لو استفدت بالفيديو ما تنساش تديني لايك وسبسكرايب على القناه وشير الفيديو مع اصحابك علشان الكلام ده بيشجعني جدا. ما تنساش تشغل علامه الجرس على السبسكرايب علشان يجيلك كل نوتيفيكيشنز باي فيديو جديد انا بنزله. مع السلامه.